65 هدف واقوى خط دفاع بدورنا، فقط 19 كرة استقبلت شباك. كل الارقام. انطلاق الان، لا وجود لشيء، وكرة خطيرة خطيرة خطيرة، التمرير، الله! ثالث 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 للقيثارة، للقيثارة، للصدارة. بن مشارك التونسي، بن مشارك يشارك بمهرجان الأهداف. الشرطة والتمسك بالصدارة، ثالث للقيثارة، ثالث للشرطة. الشرطاوي يقترب من الثامنة والرابعة على التوالي. الله الله، شوف المجهود الممتاز. داود حضر الكرة، محمد داود بانطلاقة رائعة. شوف محمد داود، هذا هدف عن طريق البدلاء. الله، بيسارية شرطاوية في الشباك النفطي.